إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور إن بطش ربك لشديد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. وهو الغفور الودود إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. وهو الغفور الودود وهو الغفور الودود وهو الغفور
وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب. بل الذين كفروا في تكذيب. بل الذين كفروا في تكذيب. بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بل الذين
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم
الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله